السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الله يجعلكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. هنا البنات غنشارك معكم واحد القبيات هما في نفس الوقت عباية طويلة حتى لتحت، وهنا فيهم النايك، كتلبس مع سبادريه ولا مع بالغين ولا مع جو غزالين البنات، وثمن مناسب درت لهم 15 اورو. كلشي يلبس، اللي عنده يلبس واللي ما عنده ما يلبس، ومرحبا بكم كاملين. هنا البنات كاينين جليلبات، وانتم البنات في الكحل مخيطين بالصم، خياطة جبلية، دايرين 35 اورو، تويب غزال طايح. هنايا هاد اللوين pistache بارد، ها الكميمات البنات، الطريزه اللي فيهم بالصم والجويب نفس المشكل حتى هو. كل وحده والثمن ديالها، داير لهم الثمن مخير 35 اورو، كاين ديال 30 اورو، ثمن محتاج نقول لكم. هادي الزرق مخيطه pistache، صاله عادية جاية évasée. 35 اورو، 7000 ريال. طريزه مخيرة، فصاله مخيرة، خياطة نقية، والتويبات غزالين. هنا هادي مغيرة عليهم فيها طريزه هابطة على الكتيفات شوية، والكميمات عاديين، وهنا مخيطين بال marron مغلوق مفتوح شوية. ها نتوما البنات، والقبيه فيه الشوشه. تبارك الله عليكم البنات. هنا البنات عندي كسيوات، هادو دايرين 12 اورو. بغيتي ديري الحزام ديري نتوما البنات، ملي بغاش حساب ما يلبسها غير هكا مطلوقه، جاو غزالين. كسيوه مخيرة، ثوب وخياطه، 12 اورو، ثمن ماشي غير مناسب، مخير مخير مخير. هانتوما البنات، تبارك الله عليكم البنات، الله يحفظ. هاد اللون البنات ال saumon مخيط بال marron، انا نقرب لكم. هاد الكميمات ديالو.